سي الحسين. نعم سيدي. هذا الشيء راه ماشي معقول، خصك تزير لنا الخدامة يسربيو لنا الخدمة دغيا، الله يرحم والدين. ايوا راه الخدمة غادا مزيان، غير ارتاح السي موسى. اودي الله يهديك، كيفاش بغيتيني نرتاح وانا عندي 20 دار ومازال ما وجدت حتى وحده فيهم؟ الديور الاخرين راه خدامين فيها ناس اخرين، غير هني راسك. ايه راني عارف، ولكن حتى انا راه شاد العربون عند الناس، خصني نعطيهم ديورهم في وقتهم. وراه الخدمة غتسالي في الوقت اللي قلت لك ان شاء الله. دابا نشوف، درتو شي غدا؟ لا لا، مازال السي موسى مازال. الله يجزيك بخير، ما خصنيش نتحاش مع عباد الله. قول لي، الخدامة كيتخلصوا في وقتهم حتى هما؟ اييه. مزيان. يكون خير السي موسى، يكون خير. يا قلتي لي غدا ما كاينش؟ لا لا ما كاينش، انا غنتغدى في الدار، الا بغيتي تمشي معايا مرحبا بك. لا، الله يهنيكم، الله يعاونكم. إيه؟ يا ربي تسترني. هاد العجز ما بقى ليه والو يرفع بينا شكاية للمحكمة. واش غندير لك يا بنتي؟ داكشي اللي جاب باك. هادشي بزاف، با قريب يقتلنا غير بالجوع، بنهار العدس ولا اللوبيه، بالليل الرز ولا الشعرية، بزاف على التقرزيز، بزاف حشومه عليه. والله يهديها بنتي، من نهار تزوجت به وهو خايف من الجوع، ولكن راه عايش فيه. كون غير ما عندوش نديرو ليه العذر، السيد ملياردير ومعيشنا في هاد الحالة، حشومه عليه. ما شفتيش يا بنتي هو فاش عايش؟ الناس ما عندهم والو ودايرين طوموبيلاتهم وهو داير ليا بيكالا، علاش ماشي شي دعوه هادي؟ المهم امي، انا كيبان لي غنمشي نقلب على خدمة، حس ليا من هاد الوضع اللي انا فيه. اش غنقول لك يا بنتي؟ اللي بان لك ديريه، والخدمة ماشي عيب. رقية، علاش درتي الدجاج؟ هي كاين اللحم في الثلاجة. ايه كاين اللحم في الثلاجة، ولكن بنتك نورا تشهات الدجاج بالفريت. واش حنا با ديما نبقاو ناكلو اللحم؟ انا راه طلع ليا في الراس، وانا اللي قلت لامي دير لنا الدجاج. واخا بنتي واخا، اللي تشهيتوها طيبوها. يلاه تبارك الله. لا يخطيك علينا با. امين بنتي، ولا لا يخطيكم عليا بجوج، لا انت لا ماماك. والله يحفظك لينا حتى انت. امين. يلا كلوا بسم الله بسم الله. قول لي غتغدى وترجع ثاني للخدمة ياك؟ وي ضروري، راه الا جا مول الشي وما لقانيش تما راه غيموت، راكي عارفه. سيدي كولي بسم الله. كريم، شتي كاع ما بغيت تعاون في الصيد ديال الدار. واش با انت مخصوص باش نعاونك؟ وزيدون راه ما كنصور حتى 100 درهم من النهار في ديك الفراشة اللي كتشوف، وزايدها في تماره. انا من 100 درهم، 100 درهم ولدي راه فلوس، تعاوني منها ولا بقى لك شي حاجة نخبي لك لدوير الزمان. با انا غنمشي نقلب على خدمة. هلا مالك حتى انت شنو خصك؟ ياك واكله شاربه بحالك بحال الناس. ها با راني ما واكلاش مزيان وما لابساش مزيان، راك كرفستينا با، بغيت غير نعرف لمن كتجمع دوك الفلوس. هكاك حتى انت وليتي بغيتي تحاسبي معايا. اسمعوني مزيان، راكم كبرتوا، خصكم تخدموا على روسكم وقادين على الخدمة. اللي بغى يعيش في هذا الوضع تبارك الله، اللي ما بغاش يشوف شنو يدير راسو، راه مكم بوحده اللي كتساني حق ديال الصير. مزيان تبارك الله. وليتو كتحماو عليا ياك؟ على هذا الحساب حتى انا خصني نمشي نقلب على شي خدمة. راك قتلتينا الراجل بهاد التزقريم ديالك، راه حتى واحد ما يقدر يعيش معاك حتى نهار. عمرني ما شفت شي ملياردير كيتغدى بالعدس. مالك مزير على ولادك هاد الزيار واش ما عرفتي واش كتدي ذنوبهم؟ ذنوبهم؟ اش من ذنوب انت؟ العدس مالو؟ هاني غنسمح لك فيه، حتى داك العدس انا ما بقيتش بغيتو انا كاع. لا حول ولا قوة الا بالله. الناس امي معيشة. شوف خليو لي اخي تنرجع عندكم تاكلوا هادشي كامل. الناس امي معيشهم الفلوس في السعادة وبا معيشة في العذاب. بسم الله. هاكي خذي هادي، اعطيها للدريه اللي يكون خاصها شي حاجة. لا نورا ما خصها والو، الحمد لله. ملي كتخصها شي حاجة كتقول عليها خلي فلوسك عندك. وانتي خذي اعطيها الله يهديك، ما تعرفيش. هاي اودي الله يهديك، راك ماشي ديما خدام، كتجي واحد الفترة فاش كتكون جالس من الخدمة غتخصك الفلوس. ايوا ما عمر سيدي ربي خيبني، الحمد لله. اش بغينا الفلوس الا ما غاديش نتمتعوا بها وتمتع بها بنتي ومرتي؟ الله يهديك. ولا بغيتيني نولي بحال موسى؟ لا الله ينجيك من حالته. ايوا خذي خذي عطي للدري الله يهديك. بسلامه. بسلامه، الله يسهل عليك. امين. عنده ارض مليحة فيها 4 القطار وفي بلاصة مزيانه صالحه للتجزئه. شحال كيطلب فيها؟ والله ما عرف شحال كيطلب، ولكن في ديك البلاصة دايرة الارض 1000 درهم المترو. ناخذو عنده، عيط لي لهنا نتفاهموا معاه. الله يهديك السي موسى، راه السيد ما يجيش ليك لل chantier، وزيدون بحال هاد المسائل تيتفاهموا عليها الناس في الدار ولا في البيرو ولا في شي قهوة. اللي بغى يبيع غيمشي معاك فين ما بغيتي، لاش غنمشيو حنا للقهوة نضيعوا فلوسنا؟ شنو غنديروا تما كاع بالسلامة؟ عبد الله يهديك السي موسى، الا غير القهوة ضربها على حسابي انا نخلصها، غير تهنى. الا كان هكاك واخا عيط ليه ونتفاهموا معاه ان شاء الله. ايوا صافي ان شاء الله. شوف الخدامة، شوفهم يسربيونا صاحبي. السلام عليكم. وعليكم السلام. عافاك كنقلب على ال patron ديال هاد القهوة. انا هو ال patron. كاين شي ما نقضيو؟ عافاك جيت كنقلب على خدمة، ما كرهتش الا بغيتو تخدموني معاكم. قولي اش كتعرفي ديري؟ كنعرف ندير كلشي يا سيدي. مزيان. اسماك الله. سميتي اسيا. اسيا مزيان. شوفي غدا ان شاء الله غادي دوزي مع 7 الصباح ويكون خير ان شاء الله. صافي؟ ان شاء الله. شكرا بزاف. يلا الله يخطيك، بارك الله فيك. يكون خير ان شاء الله. سي احمد نقص لي شوية من داك الثمن الله يجزيك بخير، راه بزاف عليا. الله يهديك السي موسى، راه شتي الثمن هذا والله الا على وجه السي حسين، وما راه الثمن هذا راه كون بغيت نشدو شديت وشحال هادي، درت معاك واحد الثمن اللي هو مناسب باش تقضي الغرض وقضيت انا الغرض، هذا الشيء اللي عطى الله. ايوا غير زعما السي موسى، راه زعما السي احمد تصاوب معاك، داير معاك مزيان. زعما راه زعمنا، ولكن اش غدير ملي قلتيها نتكلوا على الله. ايوا الله يسخر. مرحبا مرحبا وسهلا، ما عندكمش مشكل. ايوا امتى نتكاتبوا ان شاء الله؟ انا موجود، وثائق موجودين، كلشي موجود، ما عندي حتى اشكال، غير وجدوا لي المال وانا موجود ان شاء الله. مرحبا. دير الفلوس موجودة، الا كان غير الفلوس موجودة. ايوا انا غتسمحوا لي، الخدامة كيصونيو عليا ما عرفتش شنو خاصهم، غادي نمشي. سير طلع عليهم، سير سير سير، الخدمة هي الاولى، سير طلع الخدمة وشوف شنو خاص. مرحبا وسهلا. الله يسخر. مرحبا السي حسين، الله يبارك فيك السي حسين. مرحبا. ان شاء الله نتلاقاو في شارع الحرية، هذاك الموثق اللي في شارع الحرية. اييه اللي في الزنقة الاولى. مرحبا، ما عندكش مشكل. الله يا ودي. هو سيدي نخليك على خير وتهلا ليا في راسك، وراه ان شاء الله ذاك الخير راه مزيان، الله يسخر لك والله يدخلو عليك بالصحة والسلامة. مرحبا خويا. هاكاك عباد الله، اش هاد البلان داروا ليا هذا؟ واش انا غنخلص عاوتاني هادشي؟ الحسين ولا في الطناعير، ويني والله لا زقلتو، هو اللي غادي يخلصهم وغيخلصهم double. شنو غندير مع هاد الحسين؟ واخا واش انت باقي واحد مع هاد la brique هنا؟ والله يهديك، راه ال patron جاي. سربي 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 سربي، يلا. عرفت اش غدير؟ طلع طلع طلع، عاون الناس الفوق، يلا. خلي من بعد، خلي داكشي من بعد. حسين. الله يهديك. اش هاد النهار وليتي كدير معايا؟ ارا لي 40 درهم. ديال اش السي موسى؟ ديال داكشي اللي شربنا في القهوه، ولا درتي blanco وزدتي بحالك. والسي موسى، راه المجيه ديالي لهنا وربحتي فيها اكثر من ديك 40 درهم اللي خلصتي في القهوه. راه جيت لقيت الخدامة واقفين خاصهم السيما كيتسناو، ديت معايا سوارت المكازا. كون بقيت واحد نص ساعة اخرى كون وهلي شحال غيمشي لنا. الخدمة ديالك هذيك مولاي، ديك الساعة خليني من داكشي اللي غيكفيهم. ارا لي 40 درهم. اودي الله يهديك، غنعطيها لك، غير خليني تنصرف. عندي الصرف، غير ارا ليا. يا ربي السلامه. ما تقولش لي هذيك الهضره. هاك سيدي، هاك، ها الصرف. تنتحاسبوا. ها انت نتحاسبوا. تنتحاسبوا تنتحاسبوا. نوريك انا الطناعير كي داير. انا غنمشي نعس امي. بلاتي بنتي، تيدخل باك ونتعشى. ما بغيت والو امي، كليت الخبز والزيت. اشنو غيدير لك الخبز والزيت بنتي؟ واش غدير ليها امي الشعرية حتى انت؟ سيره موسى، سيره موسى، عيشتينا في العذاب، لا ينتقم منك. راه كينتقم منو نيت على ديك الحالة اللي هو فيها، ماشي انتقام. المهم تصبحوا على خير، خصني نمشي نعس، غدا مع 7 الصباح خصني نكون في الخدمة. اختي اسيا عندها الصح، با كيتعذب بسبب الثروة ديالو، عنده باش يعيشنا عيش الملوح حنا ولادنا ولاد ولادنا، ولكن الشيطان عمل ليها البصيرة. كتهضروا عليا عاوتاني؟ انا يا عباد الله، واش باغيين تخرجوا عليا؟ شكون اللي دار هاد المسقوف هنا يتشارجا؟ واش دخلتي تاني بعجاجتك؟ ما كتخلصيش داكشي علاش ما عارفاش شحال كيجي فيه، ياك؟ كون كنتي كتخلصيه غتعرفي شحال كيجي في ديال الضو. لا لا با، بالغ اختي في هاد التقريم ديالك، شحال كاع ديال الضو غادي ياكل التليفون؟ هذيك الهضرة بلا ما تقولها ليا، عييتيني بها. ياك كنقول لك الا فرجتي حدا شي مول الحانوت تعطيه شارجيه لك، ولا حدك فيا غير انا. زيد ريح نجيب العشاء. امي انا خارج نتعشى على برا. الا خرجتي بلا ما ترجع غتمشي تخسر فلوس كمسخوط الوالدين، والماكله كاينه نيت هنا. داكشي اللي غتخسرو على برا عطيني نجمعو لك لدوال الزمان. ريح ولدي ريح، خلي هاد الليلة تدوز بخير. با اجي نقول لك، علاش ما تاخذ لنا شي طوموبيله نبقاو حتى حنا نمشيو فيها لاي بلاصة؟ ان شاء الله بنتي، غير الله يجيب الرزق وصافي. راه هاد المسالة فكرت فيها. امين يا ربي، الله يفيد علينا رزق الوالد. امين يا ربي امين. قولي لي يا بنتي، شنو دايرة مع قريتك؟ ايوا واش غادي نقول لك الوالد، هاد الساعة الحمد لله اللهم لك الحمد، ها حنا غاديين مع الوقت. ملي تكملي قرايتك ان شاء الله وتخدمي وخذوا لينا طوموبيل ان شاء الله يا ربي. اما باك ما غيدير لينا والو، يدو متقوبه. انا راه الفلوس كنامن باللي هما نعمه عطاهم لينا ربي باش نتمتعوا بها ونمتعوا بها وليداتنا، اش من فايده عندهم كاع؟ انا متفقه معك، ولكن راه ضروري تخلي الدوير الزمان وما تعرف الوقت اش تجيب. والله يهديك تانتي، شكون انا نضمن لي باللي غنعيش حتى الغدا؟ نعيشوا بعد هاد اللحظة اللي حنا ضامنينها ويحن مولانا. واتي سيري سيري جيبي لنا ما ناكلوا، راه ضرنا الجوع. الله يهديك. واخا نشربوا اتاي وتمشي بنتي تعاوني الله يرضي عليك، ياك؟ واخا امي هي الاولى. سيدي الله يسخر لك، امين. الله يدخل عليك داك الشيء امين سيدي بالصحة والسلامة، داك الخير راه مزيان وفي موقع زين، وقسم ما خاصك شي حاجة ولا شي حاجة مرحبا وسهلا. الله يودي مرحبا، الله يكمل لك، مرحبا مرحبا. ابان لي اخويا داك الشيء ماشي ديالو، اما كون كانوا ديالو غيكونوا باينين عليه الفلوس. السيد صاحبي خانز فلوس وعايش في الجحيم، وحتى نتوما معيشكم في الجحيم. اودي يا امي مسكينه اللي باقا شاداني في ديك الدار، والمعية والله لا بقيت تما ساعة غير القهر والبؤس، والطلاب عايش عيشه احسن منا. انا خويا بان ليا طايحة عليه شي مسخوطه الوالدين وعايش معها بخير، وانتم معيشكم في ذاك الجحيم. عاودي كون طاح على شي وحده على الاقل بعدا غيبدل ديك الحالة ويحيد ديك البيكالا. ولا كان عا كيمثل عليكم. اخويا يوسف داكشي ما مني شاي. با الصدقة لا ما كتخرجش من جيبو عساك يعطي للمراة. اخويا راه كاين داك النوع ما كيصدق ما كيرحم، ولكن راه مع العيالات كيولي سخي كيعطي بلا حساب. اخويا يوسف وبا من النوع اللي كيفضل الدرهم على المراة كيف ما بغى يكون نوعها. ايوا مبروك اودي السي موسى. ما كاش الحسين داخل بعجاجتك. مبروك عليا شنو شاري كازا داكشي راه والو. ايوا قنع قنع قنع، الله يجعل البركة. ما كاينش كاع اللي قانع بحالي. الناس السي الحسين راه كاين اللي شاري الطيارات، كاين اللي شاري الباطوات، والي الناس فين وصلوا. انا شنو خاصك السي موسى؟ تبارك الله عندك العقارات على الجهد، عندك المكازات ديال البيع والشراء، عندك الديور كاريهم، وعندك فيرما تبارك الله قد الخلا تبارك الله. شنو باقي باغي تزيد؟ ياك ما باغي تورثني حتى انت، بحالك بحال هذوك اللي عندي في الدار. سير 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 شوف الخدامة شنو خصهم. سير يا ودي الله يهديك سير السي سير. موسى، الله يهديك. سير الله يهديك، سير. الله يهديك. خدام معايا وحاضيني ياك مزيان تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم. تاتي ما يخليوك تشربوا في خاطرك. يلا السي مصطفى هاني مشيت. اسيا ساليتي؟ اي ساليت صافي ديال وقيته. ايوا بلاتي نوصلك معايا. لا لا بلا ما تعذب راسك غادي نشد الطوبيس. لا شوفي انا راه طريقي هذيك غادي نقضي واحد الغرض ونوصلك معايا الا ما كان عندك شي احراج. لا حاشا السي مصطفى ما كاين حتى شي احراج، غير ما بغيتش نبرزك معايا وصافي. شوفي انا اللي قلت لك نوصلك معايا وواحد القضية مصطفى بلا ديك السي، تسنيني دقيقة نبدل حوايجي راني جاي. واخا. بعض الأحيان نظرة وحدة كتكفي باش تصيب القلب، ماشي طول الوقت باش يحصل الاختيار. ايه ولكن ما كاينش ولكن. أنا قلت لك المشاعر ديالي من ناحية ديالك، وكما كيقولوا فعلا أنا أكبر منك بواحد 20 عام، ولكن الحب ما كيعرف لا حدود ولا أجناس ولا أعمار. المهم أسي أنا راه قلت لك اللي كاين، وحاولي تفكري وجاوبيني. صراحة أنت إنسان في المستوى، راجل بعقلو ورزين. أنا ما كيهمنيش العمر، البنات دابا ولاو كيبغيو الراجل الكبير ماشي الصغير. الراجل الكبير كيخاف على سمعته، كيوفي بكلمته، وكيعرف بقيمة المرأة، عكس الصغير غير كيدوزو الوقت بالبنات وكيتفلاو عليهم. كلامك صحيح، شحال من وحدة خرجت على راسها وخرجت على حياتها. بنات اليوم كيتغروها بالمظاهر حتى كيخرجوا على راسهم. المهم اسي، انا راه قلت لك اللي كاين وجاوبيني. على سلامتك ولدي. امي بسم الله. شنو هادشي ولدي؟ ولا امي، ها واحد شوية ديال ال dessert، واحد شوية ديال الخضرة وشوية ديال اللحم، راه هنا من ديك الشعرية والرز. الله يرضي عليك ولدي. اسيا باقي ما جاتش؟ لا ولدي، مازال ما جاتش. يلا امي، انا نخليك، راه خليت الفراشة غير لواحد صاحبي. بلاتي ولدي تغدى، راه خليت لك حقك وخليت حق اختك. الغدا العدس ولا اللوبيا ياك امي؟ لا ولدي، بطاطا مسلوقة. ها بالصحه، انا تغديت على برا. يلا. الله يعاونك ولدي، الله يرضي عليك. تبارك الله، هذا الخير بنين اللي طيبو كيعرف يطيب، تبارك الله. مرحبا بك سي موسى، واش ما حنا اليوم ولا غير الدجاج؟ الله يبارك فيك. علاه الدجاج مالو؟ راه نعمه هادي، كاين كاع اللي مرقاه. مرحبا سي موسى، وليني غتولي تحط معنا جطك، حنا راه كل سيمانه كنتحاسبوا. على هذاك الوقت فاش كطيب على من محسوب؟ ياك عليا انا؟ على الهضرة الخاويه. اودي ها كل ما تعطينا والو، ديك 100 درهم اللي كتجينا واحد في السيمانة راه قاصحة عليك. راه قاصحة نيت، 100 درهم يلاه كنصيرها على مالين الدار في الشهر ماشي في السيمانة. كولو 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 نوضو الخدمة ديالكم. الهضرة الخاويه. الصراحة امي هو راجل معقول، ماشي من داك النوع اللي كيتفلى. هو كان مجوج ولكن مات ليه مرته وخلات ليه جوج ولاد. اويلا بنتي، غيكون كبير عليك بزاف، اشنو غيقولوا الجيران والعائلة؟ نوليو ضحكه. امي انا ما كيهمونيش الناس، حيت في كاع الحالات غادي يدويو. خديتو كبير اويلي خداتو شرف، خديتو صغير لا حكا خداتو برهوش، خديتو قدي لا ما واتاهاش. داكشي علاش غندير اللي قال لي راسي ونشوف مصلحتي فين كاينه. عندك الحق بنتي، ملي كنت قدك جا خطبني واحد الراجل كبير عليا ب 15 عام، ما بغاوش والديا يزوجوني ليه، مشى تزوج واحد البنت صغيرة عليه، سيرت الله عليها دابا فين عايشه، واللي قالتها هي اللي كاينه، قيسيه في عينو ما تقيسيه في مرتو. وجا باك خطبني، واخا ما مقتنعة به والديا هما اللي زوجوني، والعائلة كلهم كيشجعوني على الزواج، وهانتي كتشوفي فين معيشني. وديك العائلة اللي كانت كتشجعني على الزواج عمر شي حد ما سول فيها. والله لا عقل عليك شي حد، بنادم ما عنده باش ينفعك، علاش انا غادي نفكر شنو غادي يقولوا عليا؟ المهم يا بنتي الا تفهمتو الله يسخر لك. امين. واش نتوما تسطيتوا ولا مالكم؟ يا بنتي الله يهديك، واش دابا اللي خلق السعادة معمتو تسطى في هذا الزمان ولا كيفاش؟ وامي وراه با فاش كيشوف لي قنطانه كيجي يونسني بالغناء والضحك، لا يخطيك عليا الوالد، الله يطول لي في عمرك. قولي لها بنتي. الله يخليه لك ولا يطول في عمره. امين امين. ولكن غير بشوية، الجيران راه يكونوا نعسوا حشومه. انت الله يهديك، راه يلاه العشرة تيجي حتى انت نشطي معنا شوية. انا ما مسالياش الحسين، كنوجد العشاء. ايوا سيري. نجي نعاونك امي. لا بنيتي خليك مع باك، ولكن بشوية شوية. الله يهديك شوية، الله يهديك شوية، الله يهديك سيري سيري بشوية، الله يهديك شوية، الله يهديك شوية. اللحم هذا منين جاكم هادشي؟ كريم اللي تقدى العشاء. ياك مسخوط، اللحم داير 3000 ريال الكيلو وشاريه مازال، كتخسر فلوسك. التربية ديالي ليك مشات فالصو. با ياك فلوسي هادوك، واش معيش راسك في الجحيم وبغيتينا حتى حنا نعيشوها معاك؟ صافي سيدي، ما بقينا بغينا منك والو، حنا اللي غنتقداو لريوسنا. مزيان تبارك الله، وليتي كترد عليا الهضرة، ولينا كي القب كيسطل ياك. خلي عليك الولد لا يهديك. واش حتى اللي بغى ياكل في كرشو ما تخليش؟ راك زدتي فيها با، قول بسم الله وكول. صافي بدو كتحماو عليا، ولكن غنعرف شنو غندير. الله يرحم لك الوالدين الا ما خلينا نعقلوا على هاد الطاجين. غنخليكم تعقلوا عليه، ولكن غنعرف كيفاش ندير نقدا معكم. هاكاك هادو الا خليت لهم رزقي ما غيدوزو على موتي حتى عام وغيشدو هادشي. هادو ما ولاد ما والو، بحالهم بحال امهم، زريعه وحده. واش نضرب انا تما حتى نعيا ونخلي رزقي لهاد القوم؟ كيفكروا غير في الماكلة واللباس، صافي هادشي فاش كيفكروا، ما يفكروا لا مين كيجيو الفلوس، لا شكون اللي كيضرب تماره، لا حتى شي حاجة. هاد القوم مصيبة، هادو ما يستاهلوا حتى شي حاجة، ما يستاهلوا ريال تخليه لهم. وهليني والله حتى نقدا معاهم، يطيروا حتى يعيا، غنقدا معاهم نقدا معاهم. ها هو السي موسى، هو السي موسى اللي كتسنى فيه. هو هذا؟ اي هو اللي حط بشكليطه لهيه. السلام عليكم. عليكم السلام. السي موسى، هذا السي مصطفى راه سول فيك وشحال هو قاعد تيتسناك هنا. كاين ما نقضيو ولدي، شي حاجة بغيت تبيعها، شي ارض، شي فيرما، شي مكازا. السي موسى انا هادشي اللي كتقول راه ما جايش علي، انا جاي في واحد الموضوع اخر. ايوا سمحوا لي يا سيدي نمشي نطلع للخدامه، نخليكم تهضروا على راحتكم شوية. واخا سي الحسين، واخا سي الحسين. الله يعاون. مزيان. سي موسى هاني كنسمعك اولدي. السي موسى صراحة الله انا جاي طالب راغب في بنتك اسيا على سنة الله ورسوله، وقلت زعما ما نجي عندك للدار تا نشوف شوارك. قول لي عندك شي مشاريع، عندك شي ديور، شي فيرما؟ السي موسى انا هادشي اللي كتهضر فيه انا راه ما جايش على ود. يعني واش عندك شي ديور، واش عندك مشاريع ديالك مثلا على هادشي؟ عندي قهوة ديالي في الملكية ديالي وقهوة اخرى كاريه. تقدر تدخل معايا في واحد المشروع، واحد الفيرما بغات تباع ب 800 مليون، تدخل معايا ب 400. السي موسى راه هاد الفلوس اللي كتقول انا راه ما عنديش، انا راه جاي في الموضوع ديال الزواج. واخا من بعد ونهضروا في هذا الموضوع هذا. انا مزروب شوية، غنمشي عند داك السيد اللي درت معاه على قبل الفيرما اللي قلت لك. واخا السي موسى ما يكون على خاطرك ان شاء الله. الله يعاونك. السي موسى هي جاب لك هذا السيد شي مشروع ان شاء الله ياك؟ اش هو من المشروع حتى انت حسين؟ قال لك بغا يتزوج، كون كان غير باقي صغير بعدا. السيد شارفو كيقلب على المشاكل. ومالو؟ حتى الزواج راه مزيان، الله يسخر. الناس ولدي ما بقاوش كيفكروا في الزواج، كيفكروا في المشاريع، شنو غيدير المشاريع ديالهم. اما الزواج مشروع ديال الفقراء هذاك. ايوا لا الله يهديك. يلا نشوفوا باش من ربح عندنا حنا دابا في كاع في هاد الهضرة. سير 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 شوف الخدامة، سير سير شوف هذيك كملنا هذاك الروينه اللي تما. وانا السيد كنهضر ليه على الزواج وهو كيهضر لي على المشاريع والفلوس وما عرفتاش. راه هو هكاك داير، راه قلتها لك، راه با حطم الرقم القياسي في حب الفلوس والتسقريم. ايوا واش غندير معاه انا؟ والله ما نكذب عليك مصطفى، ما بقاش كيهمني واخا با، حيت ماشي شي اب اللي غادي نفتخر به. شوفي مهما كان الحال راه باك هذاك، وانا ما نبغيكش دي منه شي سخط. راه مصطفى با معيشنا في العذاب، علاه كون كان شي اب اللي باغي يعيش الحياة مع مرته وولادو غادي نخرج نخدم، راه عنده باش يعيش المدينة على قدها. سبحان الله العظيم، وراه كاين بنادم اللي زارع عليه الشيطان الفلوس في قلبه وتابع غير وسخ الدنيا، الله يحفظ. المهم انا راه غنتزوج بك بغا ولا ما بغا. الله يجزي فيها خير. امين. لا البنت والولد الا تراضوا بيناتهم يمشيو عند العدول ويتكاتبوا، من تما يدي مرتو الله يسهل عليه. ها ويلي تمشي بنتي بلا عرس، مالها سلعه دايها من dépôt. لا ما كاين لا عرس لا والو، هذيك الخرافات ما بقاوش، الناس ما بقاوش كيديروا عرس. واش انا غنخسر فلوسي على عباد الله؟ واش غيقولوا علينا الناس عندهم بنت وحده وصيفتوها بلا عرس؟ بغيتيني نولي ضحكه؟ اللي بغاو يقولوه الناس يقولوه، الا بغى يدير العرس يديروه هو. ديك الهضرة كاع ما تقوليها ليا، ما عندي انا ما نخسر على عباد الله. اويلي على غدايتي، اويلي يا ميمتي على المصيبة اللي عطاني الله. ما نخسر رزقي على الناس، والناس ما عندهم والو ما كيقولوش هاد الهضرة. واش دوك الفلوس بغيت تديهم معاك للقبر؟ واش هذا شغلك؟ نديهم فين ما بغيت نديهم. مزيان تبارك الله. يا ربي راك عالم بحالتي مع هذا الراجل، بغيت ندعي فيه كنقول حشومه راه بات ولادي، ولكن راه الصبر تقاضى. يا ربي تهديه ولا تديه. هذاك معدي على راسو ومعدي على وليداتو، ما عرفش بلي غيتحاسبوا معاه غدا يوم القيامة. اويلي هذا الراجل واش عنده شي عقل ولا لا؟ واش ما عرفش بلي يقدر شي نهار يموت وما غيدي معاه والو، غيخلي داكشي بز منه. موسى راه ما كيفكرش في الموت، موسى راه تيفكر غير في الفلوس والمشاريع. ولا كاع واحد مع وليداتو قال لك لا ما كيتصنتوش ليه، وبغى يحرمهم من الورث لا هما لا امهم. اويلي واش هذا تسطا ولا مالو؟ لا الحسين هذا خصكم تدوه للسبيطار ديال الحماق. هذاك ما ينفع معاه والو، هذاك يحسن عوان مرتو عيشه مسكينه، انا ما عرفت كي دارت تصبرات الهبالو. ايوا عيشه مسكينه صباره وصبره على قبل وليداتها، راه ما كانش بحال هكاك ملي ما كان عنده والو، وغير دخلوا الفلوس تبدل ولا واحد اخر، بحال الا هزيتي موسى حطيتي واحد اخر. كيف كيقولوا الله ملي كيبغي يعذب النملة كيدير ليها الجناح. عرفت اش غندير الحسين؟ نمشي نطلع على مرتو عيشه ونيت ندي ليها معايا شي تقضيه. اييه سيري والله العظيم الا غير سيري فيها خير. هادشي اللي باغي دير السي موسى راه ما كيرضيش الله، باش تحرم ولادك من الورث، هذا راه ذنب كبير. ياك ماشي حرام يا استاذ، وانا اللي عارف علاش. وانت راك صاحبي، ما بغيتكش تاخذ شي قرار وتندم عليه. عطي لراسك فرصة، حاول تفكر مزيان قبل ما تاخذ شي قرار. واخا نفكر التنعيه، هذوك ما يستاهلوش نخلي لهم رزقي، اللهم نخلي لهم مخزن. وعلى الاقل ما تحرمهمش من كل شيء. الله يهديك يا استاذ، غير قول لي متى نرجع عندك باش تقاد لي ال dossier وصافي. وسير واحد يومين ورجع لعندي وجيب لي الوثائق ان شاء الله، ونوريك الاجراءات اللي خصك دير. واخا سيدي، الله يهنيك. سلامه السيد. العرس ديالك على حسابي وما تبرزتيش، وباباك خليه على حاله. بزاف عليك يا مصطفى، في الحقيقة غير ماما اللي بغات العرس، اما انا والله ما عندي سوق. لا نديرو بخاطر ماماك، وما يكون غير خاطرك لا انت ولا ماماك. لا يخطيك عليا مصطفى، في الحقيقة ما عرفت ما نقول لك والله. شوف الا بغى الله غادي تكوني مرتي وموت ولادي ان شاء الله. ان شاء الله. قول لي شنو مازال درتي في الموضوع ديال خويا كريم؟ كريم لالا قول لي يجي غدا يخدم ان شاء الله، لان واحد السربي غادي نيت يمشي في حاله ان شاء الله. يلا الله يعاونك. نعم. الله يكون في عوانك اختي عيشه، في الحقيقة ما كانش اللي يقدر يصبر لهاد الحالة. واشنو غندير اختي رقيه؟ كون ما صبرت اش غيكون مصير هاد الولاد؟ بعدا دابا راه كبروا هزوا ريوسهم والحمد لله ما فيهم حتى شي بليه. هاد الشيء اللي ربحت من هاد الصبر. بصح الحمد لله. كون ما صبرتي كون راهم دابا تشردوا. موسى هو والله ما يديها فيهم غير الا ولاو دراهم. عندك الحق اختي. اختي عيشه، انا جيت نقول لك واحد السر ولكن يبقى بيناتنا. دوا اختي، سرك في بير. ايوا راه موسى كيجري حرمكم كاملين من الورث. ها ويلي يحرم ولادو؟ ومنين جبتي هاد الخبر؟ هاد الخبر صحيحه وانا جيت نقولها لك تشوفي ما ديري. اشنو عندي ما ندير اختي؟ وكلت امري لله. لا حول ولا قوة الا بالله. هذه بالفرنساوية، ديال ديك الفيرما، هذه حتى هي نيت ديال الفيرما. هذه ديال الدار، هذه نيت اللي فيها والله الا خليتها لهم حتى هي. سميتو يخرجهم منها المخزن. والله الا داو مني انا باش نلقاو سنانهم ساخط الوالدين. هذه ديال l'assurance، هذه ديال المقاولة. يلا هذه ديال ديك الفيرما مزيان، نخلي ليهم باش ينقيو سنانهم. راه ما عندهم يتناقروا معايا انا. هذه ديك الارض اللي في المحكمة الصباح لله حتى هي من خرجت ليا. سبحان الله مصيبة هذه. اسمع كريم، اسيا راه كتعاود ليا كلشي وما كتخبي عليا حتى حاجة. انا عارفكم عايشين في الحرمان والعذاب، ولكن راه كل حاجة ليها نهاية ديالها. اش غنقول لك السي مصطفى، نتمنى من سيدي ربي يعجل بالفرح ومعيشنا في العذاب الله يسمح ليه. شوف نسى عليك هادشي ونسى باك. نوض انت دابا خدام، علاش اللي ما تزوج؟ الزواج اللي بقى لي السي مصطفى، شكون هادي اللي غادي تقبل على واحد بحالي غاسر به في القهوة؟ اسيدي كاينه وعلى حسابي. مالك؟ كاينه؟ وشكون هادي؟ اختي. اختك؟ و الا كانت في الرزق السي مصطفى مرحبا.